السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل. اليوم عندنا حصة ديال الثالثة إعدادي دولي، مسار دولي. درنا فونكسيون لينيير، درنا بارتي 1 درنا لا ديفينيسيون. دابا اليوم غادي نديرو البارتي 2 هي اللي فيها كوفيسيون ديال فونكسيون لينيير. غادي نشوفو شنو هو الكوفيسيون ديال فونكسيون لينيير. هنا عندنا بروبريتي، هنا عندنا واحد اكزومبل. قبل ما نقراو هاد البروبريتي غادي نشوفو شنو درنا في الحصه اللي فاتت، ومنها غادي نجيبو هاد البروبريتي هادي اللي كاينه هنا. الحصه اللي فاتت قلنا بان تو لي فونكسيون لينيير سيكري سو لا فورم اف دو اكس ايغال ا اكس افيك هاد ا هذا هو لو كوفيسيون. دابا الا ما كانش عندنا هاد لو كوفيسيون شنو خصنا نديرو؟ هنايا عندنا لا ملتيبليكاسيون، الا بغينا نخليو ا بوحدها اذا هاد اكس اللي مشى لهنا غادي يولي عندنا لا ديفيزيون. اذا غتولي عندنا ا تتساوي اف دو اكس ديفيزي بار اكس افيك كونديسيون هاد اكس هذا خصو يكون ان نومبر نون نيل، خصو يكون يخالف الصفر، لان ما نقدروش نكتبو الصفر في المقام في لو دينوميناتور. صافي. دونك هنايا غادي نلقاو البروبريتي سي if une fonction linéaire i x un nombre réel non nul x دال اختيار f دال اختيار x عدد حقيقي غير منعدم ما يخصوش يكون تساوي صفر. alors النتيجة le coefficient de la fonction f est le nombre réel a égale f de x على x. نديرو واحد اكزومبل ومن بعد نشوفو اكزرسيس ابليكي اللي نطبقو فيه هادشي. نشوفو شنو كاين في الاكزومبل. عندنا في الاكزومبل f une fonction linéaire tel que f de 2 égale 16. شنو غادي يكون السؤال؟ calculer le coefficient de la fonction f et déterminer f de x. السؤال فيه جوج، نبداو بالاول. on va calculer le coefficient de la fonction f. غادي نبداو f، نبداو بالمعطى شنو هي f in fonction linéaire f une fonction linéaire هذا المعطى. alors النتيجة alors le coefficient de f est. إذا le coefficient de f غادي نستعملو البروبريتي شنو تقول؟ هاد البروبريتي تقول بأن a le coefficient de f هو a تتساوي f de x divisé par x f de x على x. دونك هنايا غنرجعو للمعطيات. فهاد لي دوني هادي عطاونا اف دو 2، اذا غنستعملو 2. دوك عطاونا اف ديال 4 غنستعملو 4 وحنا غاديين. صافي. اذا غنديرو اف دو 2 ديفيزي بار 2. اف ديال 2 هي 16 ديفيزي بار 2. 16 ديفيزي بار 2 هي شحال 16 ديفيزي بار 2؟ دونك ا ايغال 8. صافي. دابا السؤال الثاني ديتيرميني اف دو اكس. Donc, f est une fonction linéaire. Toutes les fonctions linéaires s'écrivent sous la forme f de x égale ax. شنو هو a؟ هو 8 في هذه الحالة هو 8. إذا نحيدو هاد a نديرو بلاصة 8. Donc f de x égale 8x. ودابا غادي نشوفو exercice appliqué. دابا غادي نشوفو l'exercice appliqué اللي ديال هاد البروبريتي هادي. غنشوفو l'exercice شنو تيقول هنايا. La fonction g est une fonction linéaire telle que j de 8 égale 11. Calculez les images du nombre moins 7 et 9 sur 5. Pour calculer l'image de moins 7, يعني خصنا تكون عندنا j de x égale quoi؟ خصنا نكونوا عارفين j de x شحال تساوي. هنا شنو عندي فقط j de 8 égale 11. Donc on commence par déterminer j de x. Pour déterminer j de x يعني خصنا نلقاو لو كوفيسيون. دونك اول خطوه غادي نبداو بها هي on va déterminer le coefficient de la fonction g. نفس الشيء اللي درنا في ليكزومبل غادي نقولوا g شنو هي g une fonction linéaire linéaire. Alors là donc le coefficient
de G est. Le coefficient de G est. غادي نديرو القاعدة هنايا نديرو البروبريتي شنو تقول G de X divisé par X avec X un nombre non nul. Donc هنايا عندنا G de 8. Donc نديرو G de 8 divisé par 8. J ديال 8 هو 11 divisé par 8 صافي. من الأحسن ما نقسموش هادي عطينا فاصلة بزاف نخليوها هكا. دونك J de X إذا J de X شنو هي AX. شكون ديال الدور ديال A هو 11 divisé par 8. Donc G est une fonction linéaire de coefficient 11 divisé par 8. 11 sur 8. دابا نقدروا نحسبوا دابا J de moins 7. Donc نجيو هنايا J de moins 7 égale 11 sur 8 fois moins 7. غادي نحسبوها tout simplement حاجة بسيطة. 11 fois 7 77 moins 77 divisé par 8 ناقص 77 على 8. Donc G de 9 sur 5 égale 11 sur 8 fois 9 sur 5. Si on calcule le numérateur fois le numérateur et le dénominateur fois le dénominateur. 11 fois 9, 99. On a 8 fois 5, c'est 40. نتمنى تكونوا استفدتوا من الحصة. حتى الحصة المقبلة إن شاء الله في فيديو آخر.